Salam alaikum. Les sollicitations simples de résistance de matériaux. Donc les sollicitations simples des forces à l'extérieur qui viennent à l'intérieur. Il y a par exemple traction, compression. Donc traction. بحال كنشدو مثلا شي بار ولا ان بوطر وكنجبدوها كنحاولو نجبدوها مثلا نديرو واحد لا بوطر كنexercer واحد الفورس هنا اف ونوتر فورس في لو كونترير سونس اوبوزي هنا كنحاول كيتجر دونك اللي جينا شفنا على الانتيريور نلقى واحد لا سيرفاس هادي فيها دي فورس في هاد الاتجاه ودي فورس في هاد الاتجاه وهادي هي لا سيرفاس اس نحاولو ندرسوها لا سيرفاس. هذا بالنسبه للاتراكسيون. العكس ديال لاتراكسيون كاين عندنا لا كومبريسيون. دونك نفس البوتر ولا بوطو باغ اكزومبل نرسمو نفسو هنا لا فورس كتكون في الاتجاه هنا اف وهنا في هاد السيرفاس هادي اف دونك كيتكومبريسا لي سيرفاس ديالو كيبداو يتكومبريساو. دونك هاد لا سيرفاس هادي غتكون كومبريسي اس سيرفاس. لا كومبريسيون كيولد لينا واحد لا كونترانت اللي الرمز ديالهم هو هذا ايكال اون فورس على لا سيرفاس. اون فورس هاد لي دو لا تراكسيون لا كومبريسيون كيولدوا لينا واحد لا كونترانت دو كومبريسيون ou bien la contrainte de traction. La contrainte هي contrainte de compression ou traction. كتساوي la force على la surface. هذه la force وهذه la surface. la force باش كتكون بالنيوتن ولا surface كتكون en millimètre carré. Et pour vérifier que هاد les deux poutres عندهمش شي تراكسيون كبيرة ما فيهاش شي تراكسيون كبيرة باش ان هاديك لا سيرفاس تجر دونك خاص هاد لي فورس هادو ولا كونترانت اللي كاينه هنايا اللي كتجرهم ما تكونش كبيره على لا كونترانت ديال ليليمون. دونك كنديرو الفيريفيكاسيون ديال هذا لي سيرفاس ولا ديال هاد ليليمون خاصو يكون هاد لا كونترانت دو كومبريسيون او بيان دو تراكسيون تكون اصغر من ار او là S RE هي limite d'élasticité اللي كنرمزو ليها ثاني ب E égale limite d'élasticité bien limite d'élastique. وهاد S صغيرة هي coefficient de sécurité. coefficient de sécurité. Donc هيا باش نفيريفيو بان هاد لا بوتر الي ستابل باش كنفيريفيو بهاد الفورمول هادي. هي لا تروازيام سوليسيتاسيون اللي هي سيزايمون الرمز ديالها تي نديرو نفس الشكل. دونك سيزايمون شنو تيوقع تكون عندنا واحد لا سيرفاس الانتيريور كاينه اون فورس اللي في الجنب ديالها ادروات اليمين ديالها فورس هي تي effort tranchant و un autre effort في لا غوش ديالها ديال هذيك لا سيرفاس حتى هي تي ومعاكسه. دونك شنو غيوقع دونك هاد لا بارتي كتهود
هاد لابارتي كتهود وهاد لابارتي هادي ادوات كتطلع. دونك هنا كتسيزايا كتقسم، طرف كيهبط وطرف كيطلع. دونك هذا هو السيزايمون، وهادي توجور لا سيرفاس ا ايتودي. دونك شنو تيوقع هنا؟ كتظهر ما يسمى بلا كونترانت طونجونسيال تي. هادي كتسمى كونترانت طونجونسيال. شحال كتساوي ليفور ترونشون تي افور ترونشون على لا سيرفاس. ليفور ترونشون بحال لا فورس اون نيوتن، لا سيرفاس اون مليمتر كاري. باش نفيريفيو هاد لا بوتر au niveau ديال لا سيزايمون est-ce que c'est stable ou pas. دونك خصنا نشوفو لا كونترانت طونجونسيال ستكون اصغر حتى هي من ار او ليميت d'élasticité على 2 فوا اس اللي هي coefficient de sécurité. هادي بالنسبة ل vérification à la résistance. Sur la flexion. La flexion. Tiens, un poutre. Donc, poutre encastrée. Donc, on a la force F. وهنايا هنا من كيورك هنا هاد لو بوين هذا هو اللي كيتاثر وكيحاول يدور على هاد لاكس هذا اللي نحاولو نسميو لاكس زد. هذا لاكس ايكغيك اكس، هذا لاكس اكس، وهذا لاكس ايكغيك. كاين اكس كاين ايكغيك كاين زد. دونك هذا كيحاول هاد لابوتر هادي اللي كتكون معلقه ونفيكسيا باغ اكزومبل في ان بوطو ولا شي حاجه، مي كتكون واحد لا فورس هنا كيحاول يتفليشا يهود. دونك هاد البوطر كتحاول تهود كتنزل على هاد لاكس، كتحاول تدور على هاد لاكس اللي كيكون هنايا. هاد لاكس هنا كيكون هنا غدور عليه، هو هذا غتحاول تفليشا عليه تهود، ولكن تهود على لاكس ديال زد. سي بون غدور عليه بحال غدور عليه. دونك هذا هو لاكس زد، وهادي لا بوتر بحال غدور على لاكس زد. سي بون هادي البوتر غتحاول تدور على لاكس زد. هاد الدوران كنسميوه مومون فليشيسون. مومون فليشيسون دونك هاد المومون فليشيسون اف شحال كيساوي؟ شنو كيساوي؟ هي لا فورس فوا هاد لا لونغور هادي من هنا حتى لهنا. ال نسميوها ال اف فوا ال هي لا فورس، الفورس كتكون بنيوتن، و ال هي لا لونغور. كيفاش كتكون اون متر ولا و مليمتر. الاخير كتكون مومون هي نيوتن فوا المتر. خصنا نشوفو لا كونترانت شحال كتساوي. لا كونترانت فليشيسونت، هادي لا كونترانت دو فليكسيون ايكال مومون فليشيسون على ياش على اي جي زد على demi poutre, demi hauteur de poutre. Donc la hauteur elle est juge. هادي demi hauteur de la poutre. JZ هي المومون quadratique ou la inertie مومون فليشيسون. دونك حتى لهنا تيكون هذا هو الكور ديال لي سوليسيتاسيون سامبل دو ار دي ام. كنتمنى ان هذا الدرس فادكم وفهمتوا شويه لي سوليسيتاسيون سامبل دو ار دي ام بالنسبه لا تراكسيون لا كومبرسيون لا سيزايمون اي لا فليكسيون.
ايوا ان شاء الله الامور تكون مزيانه عندكم. اللي عنده شي تساؤل شي كومونتير يكتبها لي في بلاصه لي كومونتير. بالنسبه للكور دائما تنقولها لكم، راه كنحط لو لين ديالو في صندوق الوصف، ضغطوا على لو لين غيديكم لو سيت ديالي، اي بوي غتيليشارجيو هاد لاباج اللي كتشوفوها اللي كتبتها ديجا، نصورها لكم وتستانسوا بها. يلا تبارك الله عليكم، السلام عليكم.